Offensif. يعني je pense ان براهيم دياز غيكون خطير في كاس العالم، وان شاء الله باذن الله تكون هذه الفكرة اللي عندي في دماغي تنجح. يا ربي يا ربي ابراهيم دياز يكون عافية في كاس العالم ويعاوننا كمغاربه، يعاوننا حنا كمغاربه، يعاوننا. و je pense الدراري مع الخدمه. لا لا، لعب لي بين. No racismo، تكتب racisme، no racismo، بحال بحال الخلق حبات شمو. لعب لي بين. هذوك تيكتبوا ال racisme، انا ال racisme بحال الابيض بحال الكحل، بحال بحال، كلشي بحال بحال في اي حاجة اصاحبي. On a bien retenu. انا je pense ان وهبي غادي بخدمة نقيه. راك شفتوا اللائحة اللي دار هذه اللي زايدة باش يختاروا منها اللي غيمشيو، حيت كاينين des joueurs اللي déjà validés، هذوك غيمشيو نيشان، وكاينين des joueurs اللي غيختار منهم باش يكمل ال groupe، هما هادو اللي عيط لهم دابا. كاين فيهم اللي déjà validés، راه كاينين شي هاد ال groupe اللي عيط ليه دابا وهبي راه كاين اللي فيهم déjà validés. باغي تلعب بيه، واش تبقى واش صافي عشاقشي كريطة دي بيمبا لا صابا وش صابا باخرة باخرة. اقسم بالله انا عندي شي اخبار ولكن ما مازال ماشي sûr، فهمتي؟ نقدر نقول لكم شي حاجة ولكن انا ماشي sûr. انا اللي عارف حاليا هو ان ال troisième gardien حاليا هو التكراوتي، هو اللي غادي في المنتخب، ولكن تقدر تبدل حيت قال لك التكراوتي هز البوا غليظ. اقسم بالله العظيم، والله ما كنكذب عليكم، انا عارف بان كاين منير القجوي وبونو وال troisième gardien هو التكراوتي حاليا، ماشي تاكسيستا. باغي تلعب بيه، واش تبقى واش صافي عشاقشي كريطة دي بيمبا لا صابا وش صابا باخرة باخرة. واش عاوتاني ما غاتثيقوش، تبقاو عليا طاكسي؟ يا كاع الاخبار اللي جبناهم كلهم صحاح. فين عمري كنت طاكسي؟ راه هذيك طاكسي اللي كتكتب راه خصك تكتبها زبي على شي واحد ديما غلط، ديما كيعطيك اخبار زائفه. انا كنعطيك اخبار صحيحه وتكتب لي طاكسي؟ سير نسلخ لك اختك، راه غنسلخ لك اختك، سير تحوى، سير زبي. الا قلت لك شي حاجة راه كاينه، تخربق اصاحبي، غير طاكسي ولا زبي، سير تحوى سير صافي. قال لكم troisième gardien هو تكراوتي دابا اصاحبي، واش نكرر؟ حيت قال لك المدرب ديال les gardiens تيعرف التكناوتي، يخدم معاه، كان معاه في كاع الحقب اللي درنا فيهم كاس العالم، هو اللي كان وكيعرف التكناوتي مزيان وصاحبه. راه ماشي صاحبي زعما بوك صاحبي، لا، راه حيت التكناوتي راه اصلا تيلعب اصلا، راه لعب دابا في finale، غدا لعب finale التكناوتي. واش بغيتو؟ واخا ما جبدش هذيك ديال سان داونز، صيفطوا ليه في يديه وما جبدهاش، ولكن ما لعبش ما لعبش ما لعبش ما لعبش، ما كون كرنا، راه بونو اللي لعب، راه troisième gardien راه غيمشي غيضرب غير الكيتار، غيضرب غير شي كنبري ولا غيهبط للبيانو في ميريكان، كاين بيانو في لوطيل غيهبط يضرب البيانو، راه ماشي غيمشي لاعب زعما ها هو يدخل مع اسبانيا لاعب هو يجبد لامين يامال، راه ما لعبش. نتوما بحال زعما داير شي واحد راه هو اللي غيجبد بينالتي ليو، هو اللي غيدخل يجبد بينالتي ليو، ما غيلعبش و troisième gardien. حماق اصاحبي والله صراحه، زعما بنادم كيتقلق زعما وعلاش داير تاكلاوت، تقلق على شي واحد les postes حاسم، les postes اللي زعما غادي يلعب décisif، joueur décisif، وتدين الجار يمشي كاع توليات يصبر شي توليات خصو يتصبر شي حاجه، غتصل شي حاجة مزيانه، راه مزيانه ميسر الامور اصاحبي. ال moral اصاحبي باش ما يطيحش ال moral، ال groupe pour le groupe. كاينين، شوف، في اي فريق في اي منتخب كيكونوا des joueurs، واخا انا ما كنحبش هاد الفكرة ولكن كاينه، هذه كاينه في عالم كره القدم، كيكونوا des joueurs تيمشيو غير l'ambiance، كتكون عندهم l'ambiance، كيكرييو l'ambiance، هما ما غادنش باش يلعبوا، هما كرويا ما مزيانينش، ولكن pour le bien و l'esprit de le groupe تيكونوا مزيانين، حيت يضحكوا اللعابه ونشاط، كتبقى الامور مزيانه ميسرة. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ كاينين des joueurs في عالم كره القدم، خصوصا في المنتخبات، وحتى حنا في المنتخب ديالنا راه كاينين، كاين اللي كيمشي ما كيلعبش، ما غيلعب ما والو. هاد داينوسا Collective, une belle séquence de jeu pour l'équipe. شي عطا الله بيا ابراهيم دياز، بيا خويا ابراهيم دياز. مؤخرا مع مدريد راه niveau عنده طبيبو، راه في ثلاثة الماتشات الاخرين واربعة راه كيلعب مزيان، يا assist يا marqué، داير شي قلوه ومزيانه لينا حنا كمغاربه، خصوصا مع ان premier match عندنا مستر بين، وانا مازال كنقول لكم داك premier match مع مستر بين باذن الله مربوح، غنربحوه سي مربوح، هذاك الماتش الاول سي مربوح غنربحوه. وكنرشح ان البرازيل غير خسروا داك premier match ويقدروا يديروا شي قلوه وليما لا يديوها، بحال داك الماتش الاول ديال الارجنتين مع السعوديه، غيطرى لهم بحالهم، غيخسروا الماتش الاول معانا ويقدروا يديو كاس العالم. انا هكا كنفكر مع الماتش ديال البرازيل، هكا كنشوف، حيت البرازيل. اي باش تعرفوا راه في ال milieu ديالهم قادين حنا نشدوا عليهم بالون، ما يشدوش عندنا ballon. ال milieu ديالهم زرق، اقسم بالله، فيه كاسيميرو، باكيطا. ما هادو ماشي des joueurs اللي غتشد بهم بالون. حنا ال milieu ديالنا فيه كويريه، كاين بوعدي وناحيز، الدراري تيشدوا بالون، تيلعبوا avec ballon، يعني ال possession je pense تكون عندنا. je pense داك الماتش مع البرازيل ال possession avec ballon غتكون عندنا، حنا اللي غنكونوا مسيطرين على الماتش. بغينا نطلعوا ال rythme نطلعوه، بغينا نهبطوا القحبه تمو نهبطوه، اي قالوا بغينا نديروه نديروه. يعني الماتش بين يدينا، خاص غير هذاك اللي يدخل. وعلى ما سمعتش، على ما سمعتش والله اعلم، على ما سمعت والله اعلم، قولوا طاكسي، قولوا عاودوا لكركم، je pense انه وهبي سمعت فاش مشيت قال لك يومين وهو تيقلب على تسعود باش يجيبو، ما لقاش، ما كاينش تسعود قال لك في المغرب. اقسم بالله قال لك يومين هو تيقلب على شي attaquant ما لقاهش، عيا ما يقلب. قال لك بات في ال centre يومين هو تيفكر شكون هو تسعود اللي غيجي. ما عندناش تسعود، وهذه حقيقه. ولا تيقول لي كمال ولا تيقول لي الهبيل، راه خصك تفكرك، راه ما عندناش تسعود، راه ما عندناش تسعود en pointe قتال، تسعود اللي كيماركي، تسعود اللي حواي ما كاينش في المغرب. راه باش نكونوا واقعيين، راه مكذوب، ما تبقاش تدخل لي في الكذوب. راه عنده الحق وهبي، انا معاه في هذه الفكره. قال لك عيش ما نقلب ما لقيتش تسعود، ما لقاش، حقيقة هذه. وقال لك بانه غيمشي، واللي ما عجبتنيش هو انه قال لك غنلعبوا ابو الكروم. هاد الفكرة الوهبي ما عجبتنيش. هي ابو الكروم كوايري لعب واحد ثلاثة الماتشات تسعود، راك شتيه راه هاز، راه ما كيجريش، ولكن هو كوايري قال لك ميسرة معاه تسعود، والله اعلم. واش طلقوا واش صافي عشاقشي كرينتا دي بيمبا لا صابا وشا صابا باخيرة باخيرة. قال لك راه غنعتمدوا واقيلا على الصباري هو ال attaquant، زعما غنلعبوا ب faux neuf، ما غنلعبوش ب neuf. هي فكرة راه مزيانه، ولكن حنا شفنا دابا الصباري مؤخرا لعب neuf ما لعبش مزيان. لاحظتوا ولا ما لاحظتوهاش؟ انا هاد الفكرة ما كنحبدهاش d'après les matchs اللي شفنا. ماشي زعما راه يقدر في المستقبل الصباري يطلع عواده في ال neuf، ولكن d'après الماتش اللي شفنا مؤخرا بالصباري neuf ابو الكروم ما عجبنيش الحال. ولكن راه ما كاينش الخيارات. انت كمغربي خصك تعرف بان ما كاينش خيارات، ما عندكش تسعود. اللي تيكتب بن جديدة راه جابوا بن جديدة، لقاوه عامر الشحمه. يقول لك هذا تيكتب تيخربق حماق صاحبي، الله يجعل حماق. اقسم بالله يعطيك والله ما كنكذب عليكم، والله حتى بصح عبروه لقاو عامر الشحمه. مع طلع فوق ديك الماكينة وهبي وال staff ديالو بداو كيديروا بحال هكا، زعما راه هاز بزاف، والله تا واقع هضره والله تا بزاف. ولكن ميسرا دايزه خابه. سير ولا نخابيرك داك الزك، سير ولد القحبه، سير راه لاعبين كاس العالم، راه لاعبين كاس العالم، ماشي لاعبين في الحومه. واش ولد القحبه، واش مريض في كرك ولا مالك؟ راه لاعبين كاس العالم اصاحبي، واش بغيتينا نتشوهو؟ ويني ولد القحبه هذا اللي كتب خابه اصاحبي، ولد القحبه هذا اصاحبي. دراري حنا هذا واقع في المنتخب المغربي، ما عندناش neuf، ما عندناش neuf. راك شتو ها هو داك الهبيل ديال الكعبي ياك، كان كيماركي مع البارسا مع الريال، مارك عليهم بجوج، جا المنتخب في Coupe d'Afrique في ال finale ضيع علينا face à face. راه لا، راه دوك les face à face هما اللي خصهم يتماركاو، شي ديك نص فرصة راه هي اللي خصها تماركا، حنا ما كتماركاش عندنا ديك نص فرصة. يعني انت ما عندكش neuf، يعني انت منتخب ما عندكش un vrai attaquant. يعني الا داك المدرب بغى يبدل ال système de jeu ديالو، بغى يعتمد على milieu يلعبو faux neuf، راه من حقه، حيت ما عندوش neuf، تيشوف بان الفريق ديالو ما فيهش neuf. Et gagné énormément de titres. Effectivement, merci de me. اللي بغى يديرو شي ديك اللعيبة ديال بن جديدة، راه ما كذبش عليكم، راه واقع. واللي نتحداه يكذب لي شي واحد، نتحداكم. انا ماشي شوف، حيت قال لك راه هي في عالم كره القدم راه داك الشيء راه précis، خصك تكون عندك كيلوات ما يكونوش زايدين. راه اللي كيلعب كره غيفهم، واللي كيفهم في كره يقدر يكون خدام غير في كره غيفهم هاد اللعيبة. ال joueur ما خصوش يكون هاز الشحمه بزاف، حيت الا بغيتي غير تبريسي وتبغي دير شي حاجة، هو الشحمه ما يقدرش يدير لك pressing. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ عاد فهموا تاقع الواد صاروا لي كريني. كرينتا دي بيمبا لا صابا وشا. رحيمي راه غيجي، واش غيلعب ولا ما غيلعبش الله اعلم، ولكن راه غيجي رحيمي راه كاين. على ما سمعت انا اللي مضمونين دابا اللي في بالي كاين ديوب، كاين سميتو حكيمي، مزراوي، بونو، القجوي، سميتو بوعدي، الخنوس، الصباري، هادو مضمونين زعما غاديين. اناحي، المرابط، امرابط، غادي جوني غادي تضرب بزاف غادي جوني ساينس غادي لاعب، هو لاعب ويقدر يلعب داخل فهمت قلوه. المهم غادي سينس غادي. شكون اخر غادي؟ برايم دياز، زلزولي، اللي في بالي بلاتي نتفكر. رحيمي تا هو عزيز على ساكرامنتو، هذه حقيقه، رحيمي عزيز على ساكرامنتو قال لهم يكون يعني غادي. شكون اخر؟ شكون اخر؟ بلاتي نتفكر. بالنسبة لي تيكتبوا حريمات، حريمات لحد الان اللي داكشي اللي عندي اللي عارف انا راه لا، ما نكذبش عليك غنقول لك الواقع، ماشي حيت حريمات ناقص، non، حيت ال milieu فيه اكتضاد وفيه les joueurs بزاف. واش انت غدي حريمات باش ما يلعبش؟ بلا ما ديه بالنسبة لي انا. وحريمات هو اصلا براسو يعرف راسو بلا لعبش بلا ما يمشيش، ما بلا ما نمشي اصلا. قال لك الا داو ماشي ضد حريمات، راه ال milieu راه شوف راه كره راه ما فيهاش عاطفه. والله يكثر خيركم الدراري، الله يكثر خيركم، ما تبقاوش تخدموا لي العاطفة في كره اصاحبي. راه شوف راه يا مزيان يا ما مزيانش، الا عندك ما حسن راه عندك ما حسن. العيناوي تا هو غادي، ها انتم ال milieu سمعوا ال milieu شنو فيه. فيه امرابط، العيناوي، الخنوس، بوعدي، الصباري، اناحي. نسيت شي واحد؟ ما نسيت حتى واحد. والزبي واش تدي 8 في ال milieu؟ احنا بوحدنا واقيلا اللي في داين 8 في ال milieu، بوحدنا المنتخب الوحيد اللي داي 8. غتمشي عند البرتغال غتلقى برونو فرنانديز، فيتينيا وداك الدري اليت، والله يجعل البركة وسير التحوى دور التحوى، واحد changement ديالهم وصافي. حنا راه داين 8 يا زبي، هي milieu هادو كيلعبوها غير في الوسط. واش فهمتوا؟ الا حيدنا لهم الصيباري حيت كيمشي en pointe ميسترا نقولوا داين 7، وسبعة راه بزاف. واش فهمتي؟ 7 راه بزاف، راه اصلا تيلعبوا 3 7 يبقاو 4 changements بزاف. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ يعني بالنسبة ليا مزيانه تمشي بهم هكاك، مزيانه ميسترا يكون عندك بزاف ديال الاختيارات تختار على اللي بغيتي، ولكن اللي غيلعبوا في نظري انا راه هو بوعدي والاخر سميتو بوعدي العناوي وقدامهم اناحي. هذه هي الفكرة اللي عندي في بالي، ولكن يقدر تبدل، راه الله اعلم، راه وهبي هو اللي كيختار. انا كنقول لكم اللي كتبان ليا اللي غتجي مزيانه العناوي وبوعدي وقدامهم اناحي، وغيبقى المرابط والخنوس لل deuxième mi-temps. هما ماشي عيانين، ماشي زعما ناقصين ولا شي حاجه، واعرين ومزيانه لينا. اللي يغلط يجلس يتحوى، اللي ناقص يخرج يتحوى، كاين البديل ديالك. هذه مزيانه لينا حنايا زعما كجمهور. هما غيكون الصراع قوي بيناتهم ومزيانه. كره القدم كتبغي الصراع، هذه هي الرياضة كتبغي الاحتكاك اصاحبي. الا مشيتي بواحد ضامن راسو لاعب، واش غيعطيك ال max ديالو؟ ما يعطيكش ال max ديالو حيت ضامن راسو لاعب. دابا انت داي واحد كاين changement ديالو يقدر يخرج، غيعطيك ال max ديالو بزز من مو، غيجري ولا يجلس ولا غي يتلج. مزيانه لينا حنا كمتفرجين غنفرحوا، يعني بنادم غيلعب مزيان. هذه ميسرا الامور. ما تبقى راه كيختار فيهم، راه عاد غيختاروا غيشوفوا. اكرد في الشك باش تعرفوا شي اكرد نايف اكرد راه في الشك حيت مضروب وما عرفوش واش يغامروا به يديه ولا لا، واش غيرجع en forme ولا لا. هو واحد 70% غيمشي، ولكن واحد 30% يقدر ما يمشيش حيت ما يمكنش des joueurs blessés ما غيلعبش. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ انا بغيت اكرد يمشي حيت expérience ولعيبات ولاعب كاس العالم وعنده خبره، ما كرهتوش يكون en forme ويمشي ونلعبوا بديوب اكرد مزيانه ميسرا. الا ما كانش، الا زعما ما كانش en forme كنفضل ما يمشيش حيت غادي joueur blessé غير غنضيعو، ممكن تجيبو في شي poste اخر، تجيب شي poste اخر تستافد منه. وكنتمنى بوفال يا ربي، بوفال هذا هو الحلم ديالي يا الدراري. انا بعدا في هذا الكاس العالم كنتمنى سفيان بوفال، قال لهم القجعه ديال الزبي حيت راه ماشي بوفال، بوفال اصاحبي. انا ما نفهمش بوفال يجلس، كان قال لهم القجع يعني راه سميتو بوفال، هو راه تيعرفو اصاحبي، راه ديما كيتلاقى في معموره، يعني راه عارفو سميتو بوفال ماشي بوفال اصاحبي. يعني كنتمناو الدراري بوفال يكون اصاحبي، يا ربي يا ربي يا ربي بوفال يمشي، يا ربي بوفال يمشي changement ديال الزلزولي. وعلى ما سمعت عاوتاني قال لك بوفال ما بقاش كيلعب 11 اولا كيلعب 10. زعما حيت الا داوه غيديوه comme milieu offensif، ما غيديوش زعما ailier gauche. لا، غيديوه ailier gauche، مالكم؟ حيت قال لك زعما هو جسمانيا و physiquement ما بقاش قادر يلعب في ذاك ال poste ديال ailier gauche، حيت ailier gauche كتبغي الخدمه، كتبغي تطلع وتهبط وتطلع وتهبط. هو مع شرف قال لك ما بقاش قادر يلعب تما، ولا باغي يلعب milieu offensif، وراه اصلا في فرقته كيلعب milieu offensif، وهو داك ال poste عامر عامر ونجيبو عامر. ما يمكنش. بوفال قول لهم غنمشي ailier gauche باش يديوك اصاحبي، ما تكونش حمار. قول لهم راه قادر نلعب، قول لهم خلي نلعبها 5 دقائق نمشي. قال يا ربي تيسر، حيت انا الدراري بغيت بوفال يمشي، ونيمار جابوه البرازيل ومسالي مقادي. علاش حنا ما نديوش بوفال؟ نديو بوفال واخا نخلعوا به الخصم، قولوا عندنا بوفال. والله وتصور معايا دابا انت عندك زلزولي لاعب، وانت كمتفرج كتشوف بان بوفال باقي جالس، يقدر يدخل يدير شي dribble، شي قالوا يدير قلوه، بغينا يدخل يدير قلوه، بغينا والو، بغينا نشوفوا شي قلوه. تقدر طرا شي قلوه في ال deuxième mi-temps، يقلب شي جوج تلعب، يطيح بينالتي. علاش لا؟ يا ربي بوفال يمشي، يا ربي، يا ربي الوهبي يكون كيفهم ويعرف بان راه الزلزولي بوحدو راه مخاطره. راه واخا الزلزولي خارج ب 16 البيت هذا العام، ولكن راه الزلزولي، راه اللي كيعرف الزلزولي عارفو حمق. راه اللي كيتفرج في كورة وكيتفرج في الزلزولي عارف الزلزولي حمق، راه ماشي، راه حالو حوال. فاش كدي joueur حالو حوال، راه حالو حوال، يقدر يلعب مزيان، يقدر ما يلعبش مزيان. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ اما الا ديتي كاين changement ديالو، عطا الله ما يدار اصاحبي، عطا الله ما يدار في كرة القدم اصاحبي. وكنتمنى الدراري، يا ربي يا ربي يا ربي يمشي بوفال، يا ربي يا ربي الوهبي يقول غنديو بوفال، وخا يلعبها 3 دقائق، يدخلها deuxième mi-temps بحال نيمار. دابا هما في الماتش ديالنا، الماتش ديال الاول ديال البرازيل، صحابك نيمار يلعب زبير، يلعب غيبقى changement وغيدخل جا شي 80، بقى يحرش لينا بابرابط، يكون ابرابط دخل ديك الساعة في deuxième mi-temps، دخل يقرد، حيت نكونوا رابحين غندخلوا ابرابط يبقى يعصب بنادم وغيسلخ نيمار، غيبليسيه، غيصيفطو ما غيكملش كاس العالم. هذه باش مزيان هاد اللعيبة هادي، مع يدخل نيمار ندخلوا ابرابط يبليسيه ما يعاودش يرجع. واخا هو دابا blessé، ولكن راه غيمشي، قال لك غيداوى، واحد قال لك blessure خفيفه، ماشي شي blessure زعما قاصحه. المرحوم.